دابا واحد بتي غومارك يعني ملحوظه، غومارك قال لك سي ان ايكال زيرو فاش كيكون ان ايكال زيرو بالنسبه لهاد الوسطانيه يكون فيها ريست ايكال لو ريست اف ان بلس ان دو سي. بيان سي ان ايكال زيرو سي اكزاكتومون théorème des accroissements finis. يعني il existe appartenant à AB tel que اشنو غندير؟ قال لك n ايكالا زيرو. بيان دونك غادي يولي عندنا هنا في العوض ما غادي نديرو x غنديرو b. بيان دونك غادي تولي عندنا f de b ايكالا f de a. هادشي كامل غادي يمشي للزيرو. علاش؟ اول حاجه هنا فاش غادي يكون عندنا ان يعني على بويسونس زيرو، دونك هادشي كامل غيمشي. بيان وفاش كنقولو زيرو فاكتوريال غادي يتجمعوا على العلماء وقال لك يساوي ان، ما فيهاش حتى شي ديمونستراسيون. قال لك زيرو فاكتوريال ايكال ان، قالوا لك ديرها. بيان دونك هادشي كامل غادي يمشي، غتبقى لنا غير اف دو ا ها هي بليس لو ريست. لو ريست هو هذا، دونك غتبقى لنا اف علاش هنا غتولي زيرو، دونك غتولي اف دو ان. اف دو ان هي اف بريم، هي الاشتقاق الاول ديال اف، دونك هي بليس اف بريم دو سي. ياك حيت قلنا توجد واحد سي ديال اس ديال اكس موا ا على بويسونس ان fois x moins a à la puissance 1 sur 1 فاكتوريال. راه هي يعني ما كاين لا سكت واحد هنا غتبقى زيرو، غتبقى لنا غير 1 فاكتوريال، دونك هي 1 فاكتوريال، دونك هي x moins fois x moins a. تري بيان. وهذه راه هي قلنا اف بريم دو سي كنا كنكتبوها في تيوريم دو كرواسمون فيني، هي كتساوي اف دو بي وهنا اكس قلنا هو بي. بيان هنا اكس هو بي، اف دو بي موا اف دو ا سور بي موا ا. غنجيو دابا غنمثلو. دابا كنتمنى تكون واضحه هاد الغومارك. غادي نمسح لكم هاد السبوره باش نمثل لكم شي حوايج يعني تفهموا شويه هاد التيوريم. بيان رسمت لكم هاد المعلومه تاع المنظم. بيان غنجيو نديرو واحد الداله دايره بحال هاد الشكل، حيت هذا هو بي هذا هو ا ويكون اف دو بي ايكال اف دو ا. بيان دونك جا رول شنو قال لك اف كونتيني اي ديريفابل sur AB et f de A égale à f de B, alors il existe quelque chose C appartenant à AB tel que f prime de C égale à 0. دونك غنجيو نمثلو هاد الاف بريم دو سي غنلقاو هو هذا. امتى كيكون واحد الاشتقاق ديال واحد النقطه كيساوي زيرو الا كانت متوازيه مع محور الافاصيل. تري بيان. واخا دابا هذا جرول. من بعد جات هذيك المبرهنات التزايدات المنتهيه، ياك جات هاد المبرهنات التزايدات المنتهيه عمات لك رول، ياك دار التعميم لي رول، حيت رول هو الاول جبد هادشي. بيان نديرو واحد داله دايره بحال هكا. دونك هنا نسميو هاد النقطه بي، نسميو هاد النقطه ا. دونك هنا غيكون عندنا واحد المستقيم ا بي. بيان دونك شحال من نقطه نقدروا نقولوا في هادو عندهم متوازين مع هاد ا بي، مع المستقيم ا بي. عندنا هاد النقطه الاولى
النقطة الثانية هي هذه. دونك بيان عندنا هذه نسميوها سي. هاد فاش جات هاد تيوريم ديك كرواسمون فيني ما قالش لك انا ما نحتاجش هادي اف دو ا ايكال اف دو بي، قالت لك انا اعطيني غير اف كونتيني و ديريفابل سيغ واحد المجال سالينا صافي. قال لك غيكون واحد سي بارتون ا بي تيل كو قال لك اف بريم دو سي ايكال اف دو بي موا اف دو ا سيغ بي موا ا. ساهله معاك بيان. من بعد جات هاد التيوريم فورميل دي تايلور عمات لك هادشي كامل. علاش؟ حيت هاد المباشر المنتج غير حاله خاصه من هاد التايلور اللي هي قلنا غيكون في هاد لوغيست هذا. بيان دونك هاد التيوريم فورميل دو تايلور شنو جات؟ جات قالت لك ان الداله راه لاحظتو الداله كتكون من مجموعه من النقط. بيان مجموعه من النقط كتكون من كل نقطه قابله للاشتقاق. علاش؟ حيت متصلين بيناتهم. بيان دونك باش نجبدو هاد الداله راه هي مجموعه من الدوال نجمعو بيناتهم باش تعطينا هاد الداله اللي بغينا يعني. واسهل الدوال اللي يمكن لينا نجمعوهم راه هما بولينوم. تري بيان دونك فاش كنقول لك اف دو ا، اف دو ا فوا هذا، اف دو ا فوا هذا فوا بليس وهادي فوا هذا، هادي راه بولينوم، هادي راه بولينوم، هادي راه بولينوم، هذا راه بولينوم. يعني راه كاين بولينوم كنجمعو بيناتهم. هذا بولينوم، هذا بولينوم، هذا بولينوم. تري بيان دونك هذا بولينوم مثلا كيساوي زيرو راه بولينوم دو دوغري زيرو نيل اولا بولينوم نيل. هذا دو دوغري ايكال ان حيت عندنا اكس. دوغري قلنا هو الدرجه ديال هذيك البولينوم. هنا دو دوغري دو، هنا دو دوغري ان. تري بيان دو دوغري ان. بيان نتمنى يكون واضح سميتو ديال التيوريم يعني كيفاش جا هادشي ولا جا. تري بيان دابا شويه غندوزو للديمونستراسيون ديال هاد التيوريم دو تايلور.